والله واحد ال vide حاكمني. خلصت الباك ما لقيت واش ندير على بالك. ال période هذيك كي تخلص ال bac، parce que علاش؟ par rapport واش كنت من قبل، كنت مع ال révision صباح وعشيه، ال programme chargé، دوكا ما تلقاوش دير. donc نقول لك، imaginez نتايا بعد الباك تخلص مول programme chargé، تلقى روحك في واحد الفراغ رهيب جدا. صح دوكا وقت تاع استراحة، حوس، soulager كيما نقولوها، روح حوس مع دارك، نقصر مع صحابك منا، c'est vrai كاين منهم، بصح ما تخليش هذاك الفراغ complet يضيع هكذاك برك في القصرة، في اللعب وفي التحواس. لا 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 لا، انا كان نحكي كذا، نحكي كم واحد كمجرب. لهذا استغل الوقت تاعك. ما بيش عندك مهارات، عندك دورة حاب تحضرها، عندك قرآن بالك حاب تحفظه، عندك مثلا كتاب حاب تخلصه، عندك مثلا هواية في الرياضة ولا في أي حاجة، لأنه كل واحد يختلف الميول تاعو والطموحات تاعو والهواية تاعو. لهذا استغل الوقت هذاك ولو كان مرة في النهار، وخاصة مثلا دوكا مقبلين على الحياة الجامعية، يتعلموا على الأقل اللغة الفرنسية. ما تصلحش يعني تطلع للجامعة وانت تبغي مثلا حدير مثلا médecine وانت ما تعرفش اللغة الفرنسية ولا اللغة الإنجليزية، راح تلقى صعوبة. لهذا استغل الوقت تاعك ولو ساعة في النهار كما قلت لكم، وربي يقدركم إن شاء الله في استغلال الوقت باه ما تطيحوش هذاك ال vide الممل هذاك ولا الفراغ الممل. وربي يوفقكم ان شاء الله وربي يقدركم، وكاين فيديوهات اخرى ان شاء الله بخصوص الجامعة والباك، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.